الناس اللي كيقولوا انني ظلمت امين بن هاشم، نطرح عليكم مجموعة ديال الاسئلة. علاش ما كيلعبش ميكايل مالصا؟ واش ميكايل مالصا تقنيا كاين شي واحد افضل منه في الوداد؟ وغادي ندويو على المركز ديال كاسور. واش مبارك كاسور؟ واش مبارك مزيان ككاسور؟ علاش ميكايل مالصا ما كيلعبش؟ علاش ما عندوش بلاصتو؟ عزيز كي اللي جبتيه ب1.5 مليار، علاش انت جايبو ب1.5 مليار وما لعبش؟ عمر السومه جايبو نقولوا gratuit ولا ما عرفتش، ما لعبش معاك الماتش الاول، الماتش الثاني ما عطاش، الماتش دابا ما عطاش. ارتور اللاعب البرازيلي ارتور جبتيه ب1.5 مليار، حتى هو تقريبا واحد ال total ديال 2 المليار. البرازيلي الاخر اللي حتى هو بيدرينيو، بارت ميجرز جبتيه نتايا مدافع كبير ولكن ما لعبتيش، ملعب حركاس. فين هو وليد ناصي؟ فين هو موفي؟ موفي لعبتيه الماتش الاخر والماتش اللي قبل منه، دابا جيتي حتى لهاد التشكيلة هادي وما لعبتيش. الا كانوا هاد اللعابه هادو بحال عزيز كي جا وانت كاين، اذا هادو جوج من الحوايج: انت ما باغيش وجابو هشام ايتمنى، فهادي راه كارثة وفضيحه. وإلا كنتي انت كتقول لي انا موافق وجابو وانت ما لعبتيش، حتى هادي راه يعني اكثر من الكارثة والفضيحة. بالاضافة الى ذلك انت داخل contre العين بالرسم التكتيكي ديال 4-4-2. واش انت بالله عليك عطيني شي واحد كيفهم تقنيا، شي واحد يعني داير التدريب، شي واحد déjà لعب، يجاوبني: واش مدرب كيدخل ب 4-4-2 وباغي يلعب الكره؟ هذا الرسم التكتيكي ديال 4-4-2 كتلعب باش انك تدافع. بالله عليكم، واش انت باغي تعمر ال milieu؟ ما شنو باغي دير نتايا في ال défense؟ تلعب contre العين اللي شاده خمسة من عند الاخرين وما عرفتش ضربه الاخر بسبعة ولا ما عرفتش، غتلعب انت خسرتي. زائد مني ماركيتي الهدف ديال التقدم، علاش رجعتي للورا؟ علاش خليتيهم هما اللي كيدومينيو؟ عطيتيهم البالو، طلقتي لهم البالو، وليتي كتلعب على deuxième balle، وليتي راجع للور. ثالث حاجه، علاش الوداد منهار الشوط الثاني ما كاينش؟ على غير les changements اللي غادي ندويو عليهم، علاش physiquement بدنيا كتشوف غير لورش مرابط؟ علاش يعني باستثناء هاد جوج هادو ما كتشوف حتى شي واحد كاين؟ اذا المعيد البدني ما دايرش خدمته. زيد التغييرات، les changements، ميكيل ماصا ما تدخلوش. غندويو على الساخي. الساخي نتايا لعب كامل هو كيلعب، جيتي حتى الاخر وما ديتيش. واش داك بناني بالله عليكم اللي كان يعني متاكد يعني 100% انه ما غاديش يلعب، واش الساخي ما نديوش على الاقل على داك المجهود اللي لعب معنا؟ لعب كامل، ماشي باش نجاملو، وانما يستحق، تقدر يعني تستحقوا. انا في ال milieu والله سندخلو. واش مبارك كاسو؟ مبارك راه ما كنقصش منه، راه لاعب كبير كيجيني انا، تقنيا ما نقولوش مزيان ولكن واحد 50% عنده ديال يعني تقنيا، ولكن ما يصلحش يكون كاسور. تحطو كرقم ما عرفتش رقم 8، تحطو وتحط كاسور بجنبو وتحط حداه الزمراوي، عاد يعطي لك مبارك بالمزيان.